Assalamu alaikum. نعرض غوفر دو لياج غوفر من بلجيكا كومتي دو بارطاجير الطريقه انه مزيد تقيخت تصبح طاطاس لي غوفر من بلجيك سبيسياليتي من بلجيك تصبح علينا نجيبهم ديني الزرن ونتكبو الزرن غاري كيلو 200 غرام فرينه حيت ما خصها تقما زين لا غوسيت دايسه زين وانش دوبلي لا غوسيت قيخت خماطاين حيت سينو تا 600 غرام فرينه تا 600 غرام حنجان قيخ 250 200 كيلو 200 غرام فرينه غاري 180 غرام نشفي خماطاين كلشي قيخ خماطاين غاري 6 مجارين كنت ما خصها تقنت الزين غاري 500 غرام الزبده سمات قنت 250 غرام غاري 60 غرام السكر حيت السكر نقصخ تاوي 150 غرام السكر نقصخ السكر حيت سقخ السكر يوا غاري السكر يوا مالو واش نتشاوا ماشي اوبليجي تقنت قيخنايت جايين نخمر السوف تقنا غروم من غروم على سكشوت نشفي حما شفي حما فريد باش تسمم غاري اثنين تشغلين فاني اش تشغلت نتنيك السوفان يشوف نمرح نكوماسا بسم الله دي طاقه مانيت حيت تكري ماشي نيتك ماشي ناز ما تكونتا مرمس منات بسم الله سكخ باش نسقى فرينه نسقي شويه نجي مرح السكر يا من بعد الزبده نسقي السكر هذا صاص خصني نتمجالين تمجالين السنخ هو خصني نتشا تمجالين تصبحاني الطريق باش نجيبو الحمو خصني نتشا حيت ملي يرحمو تمجالين وتجيبوه الطريق تخصنت هذا اخر خصها بليجا نطازم باش نتفنجاتش خزات موديس نتشا حاجه واحد حريم هنا تمجالين مرات تصبحانين نحطهم تكنيك السوفان غاتو شيميك اش ندير لا غوسيت نص دو فيديو اش ندير داري خص فرانسيس ولا كاين شتي ديك ازين لا غوسيت وها شتي ديك كلشي سوزين حيت نشدو بلي خدي خاطاس صافي مرقت روحت تخدي ماشينه صاني خاش فيا شويه عادي اذا صايق الزبده اذا صايق الخماره اذا صايق هذا السكايه واقا مانيتوانت السكايه تقن خبريوش تحباني السكر صافي تساوي ماشينه نشدو تشغل تقومين شويه تصاني خاش فيا شويه شويه حما حيت تسنق الشغل مبريوش لاباط نص قطه مبريوش تستي سبحانينا تستي تفت من زند المكازات اللي خاص النيتيلا اللي خاص لا كلاص طاس الحوايج اللي خاصت ميتر لا غوسيت نص دو غوفر دو لياج تخش فيا مره تقمو قاعه تجمعوا الشفاي كلشي خاصك تخميره نص باش تحطو تسمن حيت ما هو تسمن مشاو تطفيش التصبحه صافي كوماسي تخرجتي مثلا الزبده شويه دايا سيدايس خصك قدام وما راك خصك تزيد شويه ولا اغلو من النص تزيد خصك تزيد شويه ولا هنا صافي روحها غتشغل حتى توب الا صايت هاد حبايه السكر غتطلع فيديو باش ندير لك فيديو اخرى صافي جي طالع يكبر مليح راح نمشي نسقى السكر مليح هذا كيخمو صافي صاني شويه
اكسر شحال يسمن شحال يسمن ما مغرو ما مبريوش حتى يسمن عادي غتسخطو مزيانين غتسخني مع لاباغاي نكوف على 6 ساعات لتزدا سبحان الله داك لي كوف باش نطاس لي غوسيت مي لا غوسيت يوفيق لا غوسيت دو لياج باش بطاطاس فوالا صافي السكر ديالو فاغي يفسي مره مابقاش نمشي كاع تفرنت هكا ويوزي شا ويقصي حشا هكا نورمال مبريوش صافي غتجخمو هادي عتاح حتى هادي السمامه ديالي غاز نعقب صافي كاختين السينيه كيخداس نتزجت نتزجت هكا تيسمم تورنت وخا تقيت على حسب لاباراي غاشنت شغالي لاباراي نورمال 100 كختين مزيانين امو تورنت ماشي كاع كيفاش سينو دي الزجت باشو يلصق تصدق قلتي فارينه تجيبي الزجت حسن باش يلصق شنو دي لاباراي النص لاباراي نص يصير السقشان واخا اتج خدقص خماريه موطي مزيانين تورين السكر الى يسق ماري قد تحبها ملي كوفخني الصاغه مني ليسنت السكر ملي تفون لا تانيش كاع غاس نديرو السكر نقص السكر بخشيه الطاس كي غاس نديرو السكر مرة تجي باش السكر نيخو زعما هذا استعنيت السكر فوالا صافي روح تقص خمو مره السنيات شحال يطيح 10 مينوت هاد شحال يطيح 10 مينوت غاس نعقب صافي نقي مشي سقان لاباغي كوف خطحمه تحمى صافي فوالا نطيح تيوف تجي اختار 100 تاع صافي كيفو سينو دي الزجت امو فسينو كيخدم دي الزجت شوف من الزبده تسالو خمو بشويه يرسق الزوق ماشي يتسنيش مش تاع الزوق حتى الساسخ غرو مامو ديال الوسط ما خصك تقلد السكر قلت تصطس السكر حيت السكر اللي تزدسي شنا ماشي زعما تخطس السكر تزيد الطاس خاص بالله صافي هي تشخاتو ميغاتو خافي تسونا تفخموا اتيكسخ خاصهم حيت صافي كايد تفك الزيتون تسونا تخافي اقل فريت مش سموا حيت كيخدم طماط ما غادي تقلك مزيانين قلت مزيانين اقل يتفونتي تي سبحان الله سنتي جنا ريحه شنايا الطاس اسكراو شويه من الزبده صافي خاصنا نديروها صافي عقدت الشخاتو صافي باش نتسويت مع لي غوفر دو لياج جوينت هي تسنتي تي سبحان الله الطاس ما انت خاصك نيتيلا شويه خاصك نيتيلا مو ني خاك سقنت كونفيتور ثمنت ني خاك تجن تمو ناتور كسنتي تي سبحان الله الطاس تقنت بريوش كنت اقاتنت البون تم بريوش تزدي قلتي الطاس بحال تعجبتني حنجان بس لا غوسيت وفي الطاس بحال حيت الطاس لي غوسيت شفت كيفاش لا غوسيت ماني تزدر اما شنو جينواز اخمي تقد جينواز شفت كي خاص السكر انا زعما ميم تقنت سالي هاك زعما تقنت سينات على تقنت السومو نيخ الكفتان نيخ الطون نيخ امو تقنت سالي تقنت بو سكري لقاش نبارطاجي هذا كيش نتسويت مع لا غوسيتينو تمني ان شاء الله الى عجباشنت قداش انت دعزم خيش تخزن باش تكا هذا خير تكا اما شنو لو بونج طرات
ان بريوش يتعضب يدي صالح نباني تا صبحات ما راسك قلت نشي هذا استقطع عن للشيني خقشان ليموني تا تصبح طاس نشي غاس فانيح نجي تاجي باس نباني سويني غاس فاني توارن حيت كي تربوستا مزيان دي لاباريني امني على دا الشا 35 40 غرام امني باش تفغم التقولات حيت سينو تزد على حساب لو مول دايس دي لاباراي نكوفر غيرتا مزيان باش يتسمو التقولات ما خصك نطبقها باش نتسكاري فورا تسامو كاري عقدت غيرت مغا سيد كاري فينا غيرت مزيانين وسيتي دامو تقولارين ندير وسط اتمنى ان شاء الله اذا داكم يعجب لي غوفر دو لياج كوري جنو مشي سيت كي لا روسيت لي سطاس لي روسيت تصطس لي روسيت دايس تقريبا تزيخت من زاد السونتر كوميرسيال زنوزنت 7 اورو ديجا ايشت نيتيلا نيخ بور دو كاكاوات نيخينات ايوا ممنا ما تقدري تدخت تفاخص كيلو 200 غرام الصفايد خربي لي غوفر واتسكو والو دي تدخت تفاخص يتمنى ان شاء الله لكم تعجب تمني خليت الجيم لايك اي تابوني مع لا شين روسيت تيريفيا اي بارطاجي مع لا شين روسيت تيريفيا قاع الاصدقاء وما تخسم اي عمد مخلا كلوشات ني تزغوخت ني سواد داي فيديو باش راكم لي تاكل الجديد لو ما صاص شي حاجه راكم اليوم الجديد يا داكم اللي خاطر راكم ان شاء الله بسلامه.